يلا بينا بقى نعمل مع بعض القطايف الحلوة الجميلة دي بكوبايتين بس دقيق. هنعمل كمية حلوة جدا جدا، هتوفر لك كتير وكمان مضمونة. هتعملي بقى الحجم اللي هتحبيه سواء كانت كبيرة او عصافيري. يلا بينا نجيب حاجتنا من المطبخ كده ونقوم نشتغل فيها على طول. انا معايا هنا كوبايتين من الدقيق، وهبتدي بكوباية مية الاول وبعد كده هزود. ومعايا معلقتين من الخميرة ومعلقتين من السكر وذرة ملح كده صغيرة. هبتدي بقى شغل كده مهم قوي ان انا انخل الدقيق عشان ميبقاش فيه اي تكتلات ولا اي حاجة، عشان احنا عايزين الخليط يطلع ناعم كده وجميل معانا. تمام. خلطت الدقيق كده نخلته. هحط عليه الملح والخميرة والسكر. الخميرة والسكر بمعلقة صغيرة مش معلقة كبيرة، يعني معلقتين صغيرين. قلبتهم كويس كده مع بعض، وبعد كده نزلت بكوباية المية الدافية على الخليط بقى معايا وقلبت. انا مش بحط المقدار المية كله مرة واحدة، علشان ممكن دي يحتاج مية كتير وفي دي لأ. فانا بزود المية حبة حبة كده تدريجيا. حطيت الاول كوباية وبقيت اشوف الخليط معايا محتاجة قد ايه. انا هنا الكوبايتين اخدوا معايا كوبايتين الا ربع مية. كوبايتين دي عليهم كوبايتين الا ربع مية. برضو لما تيجي تعمليها ما تحطيش مقدار المية كله مرة واحدة. حطي كوباية وبعد كده درجي المقدار عشان يطلع معاكي القوام الحلو ده. هي قوامها قريب كده لقوام الكريب، بيبقى لا هو تقيل جدا ولا هو خفيف خالص. كويس كده قلبتها مفيش دقيقتين خلصت كده وجهزت. نزلت كده كل اللي في الجناب عشان ميبقاش فيه اي تكتلات ولا اي دقيق كده في الجناب. بقت حلوة. الخليط قوامه مظبوط معايا. هغطيه واسيبه كده حوالي ربع ساعة في مكان دافي. هتكون معايا حلوة قوي. ما تخليش الخليط يكون تقيل، علشان خاطر هتتقل شوية بعد التخمير. تمام. بعد ما خمرت بقى معايا وبقت حلوة، هي مش بتتضاعف جامد قوي طبعا عشان هي خفيفة وسايلة، بس بتعمل الفقاعات اللي انتوا شايفينها دي كده تبقى خمرت معايا. النهاردة هعملها في الازازة علشان تسهل معايا وتخليني انجز اكتر. هحطهم كده كلهم في الازازة من خلال القمع، وجبت الغطا خرمته علشان انزل منها شوية شوية تبقى معايا سريعة وعملية اكتر من ان انا احط بالمغرفة. لكن انت لو حابة تحطي بالمغرفة على طول تقدري تحطي على طول. هنا الطاسة على النار سخنة. حطيت فيها دهنة كده من الزيت وبعد كده مسحتها بمنديل وخليت الطاسة سخنت. بعد كده هديت النار شوية علشان لو النار عالية هتتلسع مني ومش هتبقى لسه استوت كويس من فوق. بصوا بكل سهولة كده بتعملي الحجم اللي تحبيه، حباها كبيرة حباها صغيرة، وسط الحجم اللي انت تحبيه. دلوقتي هتستوي معايا. شايفين الفقاعات اللي بتعمل دي الخرام دي؟ يبقى كده بتستوي معايا، وده دليل كمان ان هي ناجحة وطالعة معايا مظبوطة. برضه حبيت اوريكي لو حابة تعملي بالكبشة كده على طول او بمغرفة عادية تقدري ان انتي تعمليها. بس انا عن نفسي حبيت اوي فكرة الازازة ان انا احطه واعمل فيها على طول. اول ما الوش كده بيشد تخرم والوش يشد يستوي بروح شايلها. ما بتاخدش دقايق وبتكون جاهزة معايا. انا هعمل كل الكمية واوريها لكم بعد كده. بصوا طلعت حلوة قوي. على فكرة دي مش كل الكمية، في شوية كنت شايلاهم على جنب وفي لسه ما كنتش مخلصاهم. بصوا عاملة الحجم الصغير العصافيري والكبير، وشايفين لونها حلو قوي. عشان تاخدي اللون الحلو ده وتبقى مستوية معاكي وطرية كده جميلة، تهدي النار، يعني تخلي الطاسة سخنة بس النار متوسطة عشان ما تتلسعش منك. وكمان عشان تطلع معاكي طرية كده حلوة، اول ما تطلعيها تروحي حطاها على فوطة، فوطة مطبخ او قطعة قماش كده نضيفة تحطيها عليها وتغطيها علشان تفضل معاكي طرية. حابة بقى تعمليها قمع كده وتحطي جواها كريمة، حابة تعمليها كده بالمكسرات زي تقدري تعمليها بأي شكل شكليها زي ما تحبي. وكمان تعملي الحجم اللي انت تحبيه. على فكرة كوبايتين دقيق مش مكملين طبعا نص كيلو، اقل من نص كيلو بكتير، بس طلعولي كمية اكتر من النص كيلو اللي انا كنت هشتريه جاهز، اوفر وانضف. وكمان كمية كبيرة جدا. دي على فكرة مش كل الكمية. انا عملت دولة كان لسه في شوية، قلت ايه اصور لكم دولة وبعدين ارجع اكمل الباقي على مهلي بقى. انا حشيت شوية كده وخلصتهم. حلوة قوي وطرية وجميلة. وكمان اللي بيعجبني فيها ان انا بعمل بقى الحجم اللي انا عايزاه. مش هروح اجيب حجم واحد بس، لا ده انا مبدعة بقى، اللي عايزة صغيرة اللي عايزة كبيرة شوية.
براحتك. بصوا من قبل ما تستوي لونها حلو وطرية وجميلة. هقليهم زي ما بتقليهم عادي بأي طريقة تحبيها، وهتبقى جاهزة معاكي في دقايق. بصوا حلوة جدا جدا وجميلة. حط لها بقى الشربات اللي انتي هتحبيه، تقيل كده شوية وطعمه تحفة، وهي كانت جميلة جدا. من بره مقرمشة كده حلوة، وفي نفس الوقت قلبها كده طري وجميل. شايفين جميلة جدا جدا. يلا بقى قومي اعمليها، مش هتاخد منك وقت، هي يا دوبك دقيقتين كده وانتي بتقلبي الخليط، وربع ساعة تخمير، وبعد كده هتعمليها بسرعة بسرعة. حلوة قوي قوي، مش هتاخد منك وقت وجميلة. تلاقيها كده مقرمشة على طرية تحفة، يعني حلوة قوي قوي. اشوفكم دايما بخير، كل سنة وانتم طيبين، سلام.